عسلامة ومرحبا بكم مرة أخرى في تيك توك باي بي، l'émission اللي تحكي على ال digital، تحكي على les streamers، تحكي على technologie، communication، internet، ولاد ال digital الكل. نحن نحب نجيبوهم ونحكيو معاهم، peu importe شنو الخدمة اللي يعملوا فيها ولا ال monde اللي عايشين فيه. اليوم حبينا نحكيو على monde كبير برشا في تونس، محلاه، les jeunes ياسر مغرومين بيه، اللي هو streaming وزاده كيف كيف ال gaming. هذاك علاش معانا عمر ملاك. عسلامة عمر. عسلامة سيدي. شنو احوالك؟ الحمد لله. شو هي ال pseudo نتاعك؟ زقوقو. زقوقو. مغروم بزقوقو انت؟ لا، ولي انا صغير ولاد حومتي لقبوني زقوقو خاطر نعيط له زقوقو. مرحبا بك عمر. عايشك. باهي، انا راني شوية قديم، نعرف نينتندو، نعرف les games maximum هكا GTA. ال monde نتاع les gamers وال streamers هو شنيا وشنو ال différence بيناتهم؟ سهلة برشا. شوف، ال monde ما تبدلش، GTA ساعة مازلنا لتو نلعبوا فيها. هيا به. اما بدلناها RP، تو نجيك نفسرها لك. بقينا ال streamer هو اي انسان يحل كاميرا، يحكي مع عباد وي communiquer معاهم، هذاك déjà يتسمى streamer، فهمت؟ في اي موضوع؟ في اي موضوع، اي sujet يحب عليه، يحب يلعب، يحب يخرج، يحب يدخل. déjà ساعات نلقاو streamer يخرج في الشارع، نلقاو قاعد ي réacter على فيديو، على غنية، على، فهمت؟ باهي. وتبدا live، مش يهبطها في فيديو، لا، هو قاعد ي streamer فيها للعباد، تسمى streamer. وال gamer هو انسان تلقاه pro، اي لعبه يلعبها يقدها، تلقاه م ranké فيها حتى global ولا ما نعرفش انا، الاول، الثاني، الثالث، فهمت؟ هذاك الفرق بيناتهم. donc ال gamer تلقاه ديما عنده ال monde نتاعو نتاع الالعاب، يلعب هكا، و streamer تلقاه ي réacter على فيديوهات، يعمل برشا حاجات اخرين، يحكي في برشا مواضيع. donc هذاك هو الفرق. باهي، انا نحب نولي streamer. مرحبا بك. كيفاش تنصحني؟ اي اكيد يا اخي، نحن نعمل في ال prod شوف، ولاد الراديو أنا راهم لازم إنسان يولي. انا حتى في stream ي ديما ننصح برشا عباد وبرشا من الولاد يكتبوا بالله كيفاش نجم نبدا، بالله نحب نولي ن stream معاكم في ال plateforme اللي تخدموا فيها انتم تو، بالله كيفاش انصحنا. انا راني ننصحهم بحاجة برك. شوف، هو stream شنو هو؟ هو انك تحل live ولازم عباد تجي تتفرج فيك. باهي. باهي. كي نبدا انا ما يعرفني حد، انا جديد في ال domaine، حليت عندي PC، كاميرا ركحتهم، حليت l'OBS نتاعي باش ن streamer، باش نمشي نحكي مع العباد. لازمني لهنا ن toucher البلايص اللي فيهم برشا عباد. اعتبارا انا في ساحة كبيرة فما برشا عباد، وساحه صغيرة فيها شوية عباد. انا كي باش نوري روحي للعباد ولا باش نوصل صوتي للعباد، وين نمشي؟ للساحه الكبيرة اللي فيها برشا عباد، اللي هي شنو هي ساحتنا الكبيره؟ اللي هي يوتيوب، تيك توك والتويتش، الحاجات هذوما، les plateformes هذوما اللي تلقاها ساعات مصبوبه في التليفون direct، تشري تليفون تلقاه موجود فيه اليوتيوب. معناتها déjà العالم نتاعنا نتاع التكنولوجيا، حتى الماركة نتاع التليفون مهما كانت تاثر عليك باش تخلي لك اليوتيوب في تليفونك. باهي. déjà هذه حاجة باهيه. باهي، كي انا ندخل نبدا ن stream غاديكا وريت روحي للعباد، العباد شافتني، غاديكا بديت نعمل في community نتاعي انا اللي بدات تعمل لي عباد في follow، اللي انا كي نحل live تجي notification يدخل live نتاعي، بشوية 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 نطور في روحي. كي انا نطور في روحي ولاو فما des plateformes اخرين يحبوا يوليو des concurrents لليوتيوب وللتيك توك و et cetera. les plateformes هذوما باش يغريو streamer باش يجيبوه بحذاهم بالفلوس. انت في اليوتيوب كتونسي ت streamer على روحك ماكش تخلص، لكن قاعد تبني في base، قاعد تعمل في carrière، تعمل في community باش توصل للمرحلة هذه اللي كيما برشا streamer ات تو تلقاهم برشا توانسه، اغلب، قليل وين تلقى تو شكون stream في اليوتيوب، كلهم في des plateformes privées كيما نيمو، تروفو، et cetera، فهمت؟ هذوما des plateformes تو اللي قاعدين اغلب التوانسة ي stream يو فيهم، فهمت؟ donc بعد ما يعمل ال base هذه الكل ينقل في plateforme فين ي streamer على روحه. بالطبيعة les plateformes هذوما privées. كيفاش؟ علاش privées؟ خاطر بادين جدد يحبوا على العباد عندهم community باش يكبروا les plateformes نتاعهم، donc باش يخلصوك وباش يعملوا معاك contrat يبدا قانوني، passeport ك، بطاقة تعريفك، حتى المضمون ساعات يطلبوا يعطيوك signature électronique نتاعك معناتها les documents هذوما معناتها vérifiés. déjà انا مثلا نخدم مع plateforme امريكيه، فهمت؟ donc vérifiés وتنجم تهز من ال comptable، تهز البنك، جوك باهي. باهي، يعني الامور واضحة لهنا. الامور واضحه. الامور واضحه. باهي، تدخل فلوس من ال streaming على ال plateformes هذوما؟ oui. يعني نجم نربح برشا فلوس ولا عادي؟ شوف، هو les plateformes اللي نخدموا فيهم نحن يدخلوا منهم برشا فلوس. Ça dépend. شوف، streamer. اللي يتفرجوا فيه برشا راهو باش يدخل برشا، stream اللي يتفرجوا فيه وسط راهو باش يدخل وسط، stream اللي باش تفرجوا فيه شوية راهو باش يدخل شويه. شنو هي حسبه بسيطة جدا. déjà انت كي تدخل plateforme تحب تستريمي فيها، انا مثلا ال plateforme اللي نخدم فيها عاملين تابلو صغير. التابلو هذا شنو فيه؟ فيه المرتبة الاولى، الثانيه، الثالثه، حتى ال40. ريتم المراكز هذوكم كل واحد في المرتبة نتاعو عنده salaire. يظهر من الاول لل40 يقول لك حتى قداش، يعملها لك تابلو بوضوح لو تدخل plateforme. وبالنسبة للعباد اللي à côté، اللي عندهم base، اللي عندهم اللي جاوا لل plateforme بالذمه، اللي هي كونتاكتاتهم، يعملوا لهم salaire وحدهم fixe و contrat وحدهم spécial. سوبر. ما عنده حتى علاقة بالتابلو هذاك، خاطر يعرفوا اللي هي streamer هذاك باش يدخل برشا، باش يقعد ديما يرانكي الاول الثاني، donc باش يحرم على برشا membre وات اخرين، donc يوليو يخليوه à côté باش الاخرين ياخذوا حظوظهم ويخلصوا على رواحهم. موندو. واللي يخلص يخلصوا برشا. وانا حسب هكا اللي يستريمي توا هكا والوسط ولا اقل حتى شوية من الوسط في streamer ات، معناتها اقل واحد نعرف يخلص مليون normalement، مليون كانسان معناتها مش يستريمي برشا، معناها يخدم في زوز خدم، ينجم يوفق بيناتهم الزوز، يلقاها مصروف زايد ليلو ولا لدار ولا لعائلته ولا اللي هو. هي يعني انت رسمي لك ordinateur، ordinateur connexion قويه، connexion قوية لازم، connexion surtout سطر لي على ال connexion. انا عندي 3 سنين معاهم. تبارك الله. 3 سنين و fibre. fibre. فرحان. فرحان على الاخر. juste على التنقيله هذه. توا كي نقلت عندي opérateur واحد اخر نستعمل فيه. امبارح live مثلا، مازلت كي جيتك من live déjà 5 ولا 6 مرات قص لي ال live. واو. كارثة. واو. كارثة. واو. وهذا نحكيو على 4G معناتها، نصب 4G معروف نصب 4G بفلوس برشا فلوس، وتقص. نحكيو على ال live راهو 50,000 معناتها 55 جيجا تحب لي live، 40 جي، ما بين ال 40 وال 55 live مدته 10 سوايع مثلا، فهمت؟ وتلقاني نستريمي ب qualité باهيه زاده، معناتها اللي باش تتفرج فيه 1080، فهمت؟ معناتها انت كي تتفرج، خاطر هي شنو هو اللي يستريمي راه مش يستريمي روحو هكا، هو لازم يكون مغروم عامل جو بال domaine نتاعو، ولكن لازم يعطي qualité و vibe للعباد اللي تتفرج فيه positif. ما ثماش معناتها ما نجمش نجي انا نحط لك انت تتفرج فيا 360. و surtout كي تبدا تلعب لازمك full HD، و surtout كي تبدا تلعب خاطر فما برشا détail ات في اللعبة لازم العباد تشوفهم، خاطر فما عباد مغرومه باللعب معاك قاعدة تتفرج فيك. تبدا تفد كي تصير glitch ولا تقص تفد وتخرج، ولا surtout كي تقص لك جملة مالاش نحكي والعباد تخرج. حيت مثلا يبداو يتفرجوا فيها 1000، قصت connexion ولاو 500. هي قصوا لك في فلوسك، قصوا لك في رزقك، هذا مش كان في ال streaming كهو. justement ما مش فاهمين، هما ما يعرفوش ال connexion راهي تخدم في عباد توا، تخدم في عباد، تخدم في برشا عباد، وبرشا عباد راهي ما عادش تفرج في التلفزة. من ايام تشوف لي حل، العباد تو ما عادش تفرج في التلفزة، خاصة توا les jeunes مادام عندهم اقل حاجة كان يبدا يستريم يبدا يخدم ما بين تيك توك ولا يوتيوب، ينجم يدخل معناها يدخل مليون minimum، مازال يخدم week-end ولا 3 سوايع في بعد ما يكمل. اما لازم يكون متوسط في الخدمة، معناتها يعرفوه عباد يتفرجوا فيه، مش انسان دوب بدا السلام عليكم او مليون. ليه؟ عمر les influenceurs تو اللي موجودين اللي معروفين ما بين فيسبوك وانستغرام، بالنسبة لهم هما ال business model نتاعهم انهم يعملوا publicité نتاع des produits tunisiens ولا des produits اخرين. زعما يجيبوا اكثر فلوس كان يعملوا streaming ويمشيوا لل plateforme هذيا، ولا ما يعيطوا لهمش اصلا les plateformes؟ شنو معناتها influenceurs معروفين تو ينجموا يمشيوا يوليو des streamers؟ شوف، مش اي انسان ينجم يكون streamer. voilà، خاطر ريت story نتاع ال influenceur ينجم يكون معودها 10 مرات، voilà، باش يخرجها في المنظر اللي هو يحب عليها. و déjà هيك اش قاعد صاير، فهمت؟ معناتها العباد الكل كان ما يقيدوهش في note اللي هبطوا في story، راهو تلقاه يعودها 10 ولا 5 ولا 4 ولا مرتين. وفما عباد تلقاه عفو، معناتها عفوي، معناتها spontané. وذاك علاش هما les streamers محبوبين، على خاطرهم عفويين، واللي ثم اللي ثم اللي يصير في ال live هي يتخبى غادي مع العباد اللي ما تنجمش تخبي، ما تنجمش تخبي، ما كاو اللي صار معناتها. قداش تعدي انت قلت لي 10 سوايع streaming؟ نقعد حتى بال10، يعني اكثر من عائلتك، الى 8 سوايع، اكثر من عائلتك ساعات تقعد. oui، انا نقعد مع تشاتي ومع الاولاد اكثر من نقعد مع دارنا، على خاطر وقتي الكل في الخدمة. هي خدمة وجو و ambiance وغرام كلهم فرد وقت، كي يتلموا تتألق في خدمتك، وكي تحب خدمتك راك تنجح فيها. وانا وتحب عبادك. لا، ال community تنغر عليهم تولي اصلا. خاطر شوف، احنا في stream عندنا ساعات streamer هذاك قال كلمة على streamer هذاك ما هيش في بلاصتها، فهمتني ولا؟ donc العباد اللي تتبع فيا انا مثلا ولا اللي يتبعوا فيه هو ينغروا عليه ولا ينغروا عليا، وتصير هيك المشكلة في وسط شاتات مع بعضهم، هيكم يمشيوا يتعاركوا مع هيكم وهيكم يجيوا يتعاركوا مع هيكم، وتصير مشكلة وفيها ambiance اخرى وعالم اخر جمله. ينغروا عليك على خاطر ينغروا عليك على خاطر وانت تنغر عليهم زاد. كي تلقى الاخرين يسبوا ما تحبش وتخرج في live وتقول اللي يسب ما يصيرش وكذا وما عندكش الحق، وخاطر هذوكم ديما معاك عائلتك الثانيه. streamers التوانسة فارضين وجودهم لبرا. والله par rapport الارقام اللي يعملوا فيهم streamers، واللي نحكيو على streamer اللي قاعدة تلعب، معناها كيفنا احنا streamer ونلعبوا، ما احناش streamer ونعملوا في تحديات نتاع فيرينا، لا احنا streamer قاعدين نلعبوا في العاب، معناتها العباد تتفرج فينا وقت اللي احنا قاعدين نلعبوا. اللي هي في تونس راك تحكي على كل واحد يتفرجوا فيه ما شاء الله كذا كذا وهو قاعد يلعب، والله يعطيه الصحة. معناتها فهمت، العباد قاعدة تتبع. بالنسبة للارقام oui قاعدين نقربوا برشا à l'échelle internationale، معناتها غير ال vue تختلف، احنا vue التونسية والبرا هما عندهم sponsor وعندهم بالارقام اللي نعملوا فيه احنا في تونس، كان جينا في امريكا رانا مليارديرات. اي بالحق، خاطر عندهم équipe كاملة وعباد الكل تحضر لهم وعباد. هو مش هكاك، هو انا خدمت période في تويتش كي خرجت من نيمو، خدمت في تويتش باش بديت، خاطر انا ما بديتش في اليوتيوب وتيك توك، فهمت؟ خاطر انا بديت ال domaine هذا عرفني عليه عزيز اللي هو هزني من نيمو direct وقال لي اجا ستريمي، هو سيبورتيني وعاوني، فهمت؟ donc كي ستريميت العباد معناتها حبتني وجاتني الحق. donc انا كي من بعد تعديت بالمرحلة هذيا نتاع نيمو، خدمت عامين معاهم contrat، من بعد خرجت وجاني عرض اخر. donc قبل ما يجيني العرض هذاك باش نحسن العرض نتاعي انا لازمني نستريمي ونعمل ذيك البنية اللي حكينا فيها من الاول، عملتها في التويتش، ما مشيتش لليوتيوب ما مشيتش للتيك توك، عملتها في التويتش. كي عملت ال période هذيك في التويتش donc جاتني العروض. donc لهنا ريت الخدمة كيفاش توري للعباد خدمتك باش تجيك العروض. به انا كي خدمت في التويتش جاوني عروض بخلاف العروض نتاع البلاتفورمات، اكتشفت اللي فما ماركات عالمية يبعثوا لك ايميل يقول لك تعملي ال pub هذيا تاخذ كذا كذا اوهو، تعملي الفازة هذيا وليها هذيا تبارتاجي، تعطيني ال virement نتاعك ويصبوا لك في البنك نتاعك، واسوام كبيرة برشا. وجاوك عروض نتاع انترنت في تونس؟ انترنت جاوني oui. اي مش خليك، شنو اللي خليك تقعد مع بي؟ شوف انا راني ياسر يعرفوني صريح، حتى العباد اللي تبعوا فيا في stream يعرفوني كلمتي نقولها. انا راني ما نغشش العباد اللي تتفرج فيا، هذوكم راهم كيما قلت لك راهم عائلتي، انا راني ما نغشهمش، ما نجيش نقول لهم هذيا راهي بنانه وقت اللي هي تفاحة، ما يصيرش، ما نجيش نكذب على العباد، معناتها ما نجيش نقول لهم الاولاد connexion هذيا صبها ما تخدمش، هذه نجم نقولها صبها ما تخدمش، اما باش نقول لهم الاولاد راهي connexion هذه طيارة مش normal 5G مش 4G، ومن بعد ويعرفها déjà هي وانا نعرفها déjà اللي هي ماهيش ما تخدموش وما تعملوا شيء. هذوما العروض الاخرين، اما مع ال fibre يشوفوا فيهم déjà. انا بي الحق مرتاح معاهم على الاخر، و déjà اصحابي برشا تقريبا كلهم عاملين بي احنا، فهمت؟ اللي نستريمي واحنا الكل تقريبا عاملين بي، اكثريتهم عاملين بي الكل. علاش؟ خاطرها ديما معناتها stable، و surtout ال fibre راحة نفسية مش normal. يجيو الاصحاب للدار، يجيو تستريميو خمسة في دار، ستريمينا قبل كنا نستريميو خمسة احنا في دار، كنا عاملين عزيز وستيم team خمسة ستريمرات مع بعضنا، نستريميو بيه خمسة في دار في fibre، في fibre و stable، stable خمسة نستريميو فرد وقت. واو. اي وطلعتوا من غادي؟ طلعنا من غادي، احنا عملنا من دار هذيك، من بعد خرجنا عزيز عرس وهيك مشى وهيك خطب وهيك كونتوا كل واحد مشى شاف حاله. الامل اليومي هذا مع بعضنا في نفس المشروع نتاعنا، في نفس ال GTA اللي تحكي عليها انت، وليت role play، ولا كل انسان عنده caractère ويصنعه ويتكلم به مع العباد الاخرين اللي حاولوا، كل واحد شنو يخدم، كل واحد شنو يعمل، كل واحد عنده قصته، هذاك مجرم، هذاك بوليسي، هذاك يخدم في بنك، هذاك يتلمدوا الكل في ال serveur GTA هذايا. تحية لي تراب لايف، سيرفرنا هذايا. اخر كلمة لل community. community نتاعنا كبيرة، و سامحوني، ال community نتاعنا كبيره، كنت نغزر الغلط، ونحب نقول لها اللي رانا ديما قدام. ولادك ال like ما تنساوش، نتنرفز عليكم ونحبكم برشا و bye bye. يعطيك الصحة على المعلومات هذيا، بالحق monde محلاه، محلاهم les jeunes اللي قاعدين يخدموا ويطلعوا وينورونا، على خاطر محلاهم الكوميتا نتاع توانسه والشعب الهريسه اللي في كل بلاصه، في كل ميدان. والله العظيم احنا ستريمرات الكل، رغم اللي انا عندي برشا مشاكل مع streamer، اما والله العظيم ستريمرات الكل في تونس كلهم يستحقوا انه يتبدل لنا قانون، انه تصير حل surtout في الفلوس اللي قاعدة تدخل لنا للبلاد. راهو عباد تخلص devise وتدخل devise للبنكات، والكونتراتوات تبدا في يده ب contrat ويقول له ما يقضيش، فهمت؟ donc يخلي عباد راهي قاعدة من تونس تخرج لبرا. donc لازم يلقاو حل في قانون كيما هكا اللي يضمن حق streamer وتعتبر خدمه، معناها خاطر مادام يدخل الفلوس ومادام عنده موهبة وعنده القبول وعباد تتفرج فيه وي influencer على العباد، وشركات حقه واعطيه حقه، شركات تجي تعمل عنده sponsor وعباد تجي تحكي معاه باش يوري يوصل ال produit نتاعو. donc اعطيه حقه وانت في بلاده، خليه في بلاده، ما تخليش يخرج. خلينا احنا les jeunes الكل نقعدوا في تونس، اما ما تكرهونيش فينا، ما تخلونيش نخرجوا. معك على الاخر، واكيد اكيد باش تتحل المشكلة هذه ان شاء الله، على خاطر هذا هو ال changement، هذا هي كيفاش نجموا نحن نقدموا انه راهو لازم تتحل المشكلة هذه. تدخلوا في فلوس، قاعدين تنتجوا، قاعدين تفرحوا في عباد، قاعدين عايشين حياتكم، عايشين صغركم، فماش علاش يكون قانون قديم على الاخر مش فاهم الوضع نتاعكم ويجي يمنع دخول فلوس جبتها انت من برا اللي هو بال contrat نتاعك بالاوراق نتاعك. هذه اكيد باش تتحل. يعطيك الصحة عمر، ان شاء الله نشوفوك اكثر متالق انت والكوميتا نتاعك الكل، وان شاء الله بالطبيعة تقعد معنا في بي. هذه كانت تيك توك ديما معنا، هذه كانت تيك توك مع عمر ملاك، ونتقابلوا ان شاء الله بالطبيعة في حلقة الجاية من تيك توك. bye bye.